السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه نجاحنا مختلف. طبعا كلكم هتقولوا السيده الفاضله دي اخبارك ايه وعامله ايه وزورك عامل ايه ودانك عامل ايه. لا، لكن المفاجاه الحقيقه مش في كده. المفاجاه ان النهارده اللي عامل العمليه هو الايه؟ السفروت الصغير ده، يونس. المفاجاه برضو عنده 10 شهور. قولي لي كده، كان بيشتكي بايه؟ ده هو حياته كلها 10 اشهر. اشتكى امتى؟ والشكوى كان عندها شكلها عامل ازاي؟ هو عنده شهرين وهو كان عنده مشاكل في الماء، برضه خنفره وما بيعرفش ياخد نفسه. كويس. بعديها جاله التهاب رئوي، برضه قعدنا فيه شهرين. تمام. بعديها من بعد كده كان برضه مناخيره كل ما نروح نكشف يقول لك حساسيه، التهاب في الجيوب الانفيه. كويس. بخيت بقى ماء بحر بقى، وبعمل له غسيل انف على طول. هو عنده شهرين لغايه ما جيت لحضرتك. كان شكوته دايما ايه؟ النوم شكله عامل ازاي؟ شخير بقى، بس اخر فتره يعني بقاله شهر قبل ما يجي نعمل العمليه كان بيجي له خنقه وهو نايم. خنقه وهو نايم. كويس. بقى خنقه لدرجه ايه؟ يعني كان بيصحيكي؟ كنت بتخافي عليه؟ ما كنتش بنام، كنت لدرجه ان هو كان ينام. شفت اللي هو بياخد نفسه بالعافيه. كان بيفز كده وهو نايم. بيتخنق. المفاجاه بقى هتقولوا طبعا يونس عمل عمليه ايه؟ الحقيقه اما كشفنا على يونس لقينا عنده مشكله طبعا لحميه كبيره جدا، مع ان 10 شهور ديا عاده اللحميه ما بتبقاش كبيره قوي، لكن كان عنده مشكله تاني، مشكله لوز متضخمه جدا. مامته لما قلت لها المشكله عنده في اللوز واللحميه طبعا اتخضت. لوز متضخمه جدا، لحميه متضخمه جدا. قلت لها الولد ده لازم عشان يتحسن نشيل اللوز واللحميه. طبعا قعدت تقول لي ايه بقى؟ طب ما نشيل له اللحميه بس، طب ما نشيل اللوز بس، طب ما نسيب اللوز على جنب. صح فاكره؟ قلت لي بس إيه؟ عشان اول مره اعرف يعني تعمل لوز لحميه وهو السن ده. تمام. كنت ما اروح مثلا ومحدش على فكره اكتشفت كتير. ومحدش قال لي لحميه ولا لوز خالص. فاما حضرتك قلت لي فانا كانت مفاجاه. بس انا كنت عملت ايه بقى؟ عملت ايه بقى لما انا قلت لك كده؟ رحتي وسالتي ولفيتي ومش عارف كده يعني؟ لا ما لفتش بصراحه. انا كنت واثقه فيك صراحه. ما سالتيش حد؟ سالت اخت جوزي، راحت قالت لي اعملوا له طفل اللحميه عشان جوزي يعني في قدر من مشاكلها فيها نافعه. كويس. الصراحه اتصلت بحضرتك ساعتها وانت حضرتك قلت لي ما ينفعش لازم الاثنين مع بعض. بالظبط. والحمد لله عملناهم الاثنين. قولي لي بقى، احنا عملنا الاثنين اللي فات، يعني النهارده بقى لنا قد ايه؟ بقى لنا 9 ايام. 9 ايام. قولي لي يونس اخباره ايه؟ الحمد لله نعم. يعني فسري لي كلمه الحمد لله. بقى يلعب. هو قبل كده ما كانش بيلعب؟ لا، ما على طول فاتح بقه وبينهل. وهو اصلا عنده مشكله في القلب، عنده صمام، فكان يعني كنت بخاف عليه. فما كنتش بخليه يلعب. وما كنتش يعني الحمد لله بقيت دلوقتي يلعب. نسيت اقول لكم ان هو كان عنده مشكله في صمام في القلب، يعني ده من الحالات الصعبه جدا جدا جدا، ولكن بفضل ربنا وطبعا التخدير والاجهزه والتخدير اللي عندنا وطبيب التخدير اللي عندنا الحقيقه بفضل ربنا من امهر الناس اللي موجودين في المركز عندنا. كملي بقى. الحمد لله دلوقتي بقى يلعب وكويس، الحمد لله بينام كويس الحمد لله. مين تاني خد باله ان يونس كويس؟ بابا. قال لك ايه؟ كل يعني الحمد لله دلوقتي بندعي لك والله يا دكتور، كل ما نشوفه نايم كويس بيلعب وبيعمل كل حاجه ندعي لك. الشخير ما فيش تملي بقه لدرجه ان كان كل يشوفه يقول له فاتح بقه ليه؟ بس انا كنتش مش كده؟ مش كده؟ مش انا قلت لك بص الولد قاعد شكله عامل ازاي؟ ما كنتش اعرف ساعتها صراحه. لاني مش اول ولد ليا، بس مش عارفه. انت ايه مكسوف؟ ده هو بيبص لي مكسوف. بص هو قافل بقه، بص بيتنفس ازاي؟ الحمد لله. ما كانش كده قبل كده. غسيل انف غسيل انف هريتيه غسيل انف مش كده؟ هريته اللي هو الايه بقى، محلول ملح ومش عارف ايه والحاجات دي. حرام عليكي والله. انا مش انا قلت لك كده لما قلت لي المره اللي فاتت؟ انا اسف انا قلتها لك مره تاني، بس فعلا يعني محلول الملح والحاجات دي لما بتدخل في الانف لفترات طويله او قصيره الحقيقه 8 شهور عملت حاجه؟ ده سؤالي بقى. هي كانت بتنزل الرشح بس، وبعد ما تنزل الرشح ترجع زي ما كان. بعمل تاني ويرجع زي ما كان. ودلوقتي الحمد لله بقى لنا 10 ايام اهو بقى طفل تاني. الحمد لله. وبينام كويس. الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على السلامه. وبشكرك يا دكتور، جزاك الله خير. جزانا وإياك. ده هو ما شاء الله هادي، انا كنتش مصدق كده. انا جايب له مجهز له البونبونايه عشان هيعيط ويصرخ، لكن من الواضح ان الاطفال الصغيرين لما بتتنفس كويس والهواء بيدخل كويس وترتاح اكيد كان هادي بالمنظر ده قبل كده. لا الحمد لله، حتى لما جينا الاثنين نعمل مع حضرتك العمليه كان عمال يزن. كان قلق طبعا. طبعا. الحمد لله على سلامته مره تاني.
تقولي نصيحه لاي حد بقى؟ انا صراحه كل اللي يعني بيجي يشتكي لي من ابنه مناخيري ولا حاجه بقول له بصراحه يعني بقول له على حضرتك على طول حتى. لا انا ما تقولش عليا انا بس يعني هتقولي ايه عموما؟ هتقولي ايه عموما؟ شفت عند المستشفيات ودكاتره لفيت كتير من 8 شهور صراحه عمري ما حد قال لي لحميه ولا لوز ولا اي حاجه. كان كل 15 يوم مضاد حيوي وعلاجات بقى الرشح وزرت كل يوم الصبح وبالليل لمده 8 شهور ما عملتش ايه؟ زرت الحساسيه 8 شهور صبح وبالليل؟ 8 شهور نص اكتر صبح وبالليل وما فيش كانش عامل حاجه. الحمد لله الحمد لله. انا كنت عايشه في معاناه من يونس بس الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ده فضل من ربنا علينا والله. هو الحقيقه برضو عمليات الاطفال الصغيره من العمليات الصعبه عشان برضو نبقى يعني متفقين، وخاصه لما بيبقى فيها مشاكل في القلب، والاطفال الصغيرين دول محتاجين تخدير مخصوص، آلات مخصوصه ليهم. مش عايز اقول مهاره طبعا للتعامل مع السن الصغير جدا دون، سواء كان اثناء العمليه او بعد العمليه اثناء الافاقه. لكن حسيتي بالعمليه بصراحه؟ خلينا نتكلم صراحه، حسيتي بيها؟ لا صراحه لا. عملناها في قد ايه وخرجنا في قد ايه وروحتي بعد قد ايه؟ في نفس اليوم بس ما خدتش حضرتك ما خدتش 10 دقايق ربع ساعه الحمد لله. وخرج الحمد لله. كان في تعب، نزيف، دم، مش عارف اي حاجه من الحاجات اللي الناس بتتكلم عليها دي؟ لا هو اللي حضرتك قلت لي عليه هو اللي حصل. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله على سلامته. وابتدى يقلق شويه وطبعا من القعده، وده فضل من ربنا علينا. وعايزك تروحي بقى تروحي كده تصلي ركعتين كده شكر لربنا ان ربنا يديم عليه الشفاء ده. اللهم امين. وزي ما بنقول دايما هذا فضل من الله علينا، واللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.